بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. هنعرف علم التجويد ونقول ايه حكمه ونعرف مبادئه، واحنا عارفين اي علم ليه 10 مبادئ هنتكلم عليهم ان شاء الله. التجويد من اشرف العلوم، وان هو كغيره من الفنون له مبادئ 10. اولا حده او تعريفه. التجويد لغة هو التحسين. اصطلاحا هو إخراج كل حرف من مخرجه مع إعطائه حقه ومستحقه. يعني هو الصفات حق الحرف، يعني هنعرف يعني إيه حقه ويعني إيه مستحقه. حق الحرف هو الصفات اللازمة الثابتة التي لا تنفك عنه بحال من الأحوال، مثل الجهر، الشدة، الاستعلاء إلى آخره. مستحق الحرف هي الصفات العارضة التي تعرض الحرف أحيانا وتفارقه أحيانا أخرى لسبب من الأسباب. مثلا عندنا كالتفخيم والترقيق، نتيجة الاستعلاء بينشأ التفخيم، نتيجة الاستفال بينشأ الترقيق. تفخيم الراء واللام أو ترقيقها في بعض الأحوال. ودي صفات عارضة تعرض الحرف في بعض الأحيان وبتفارقه أحيانا أخرى، مش لازمة ليه، مش ملازمة ليه على طول. دي أول حاجة، ده أول حاجة. ثانيا اسمه ايه؟ اسمه علم التجويد. ثالثا موضوع هو الكلمات القرآنية من حيث إعطاء الحروف حقها ومستحقها من غير تكلف في النطق أو تعسف. وزاد بعض العلماء حديث رسول الله صلى الله عليه وسلم باعتباره نوعا من الوحي. رابعا ثمرته صون اللسان عن اللحن. اللحن عبارة عن ايه؟ هو الخطأ أو الميل عن الصواب عند قراءة القرآن الكريم. ليه؟ لكي ينال القارئ رضا ربه وتتحقق له السعادة في الدنيا والآخرة. قال ابن الجزري: من يحسن التجويد يظفر بالرشد. ويتحقق صون اللسان عن اللحن وإتقان التجويد بأربعة أمور. يعني نصون لساننا وما نعملش اللحن لو عملنا 4 أشياء. أول حاجة معرفة مخارج الحروف، نعرف مخرج الحرف منين بالظبط، وهل هو مخرج مقدر ولا محقق، ونطلعه من مكانه مظبوط. معرفة صفاتها، نعرف صفات الحرف ده ايه. معرفة ما ينشأ لها بسبب التركيب من الأحكام. ورابع حاجة رياضة اللسان وكثرة التكرار. يعني الحروف جنب بعضيها، الحكم اللي بينشأ عنها اللي بيحصل إدغام، بيحصل إقلاب، بيحصل إخفاء، بيحصل أي حكم من الأحكام نتيجة إن الحروف متركبة مع بعضيها جنب بعضيها. ورابع حاجة اللي هي رياضة اللسان وكثرة التكرار. كثرة التكرار بتخلي ما فيش عندي خطأ، وبصون لساني عن الخطأ في القرآن وعن اللحن في كلام الله عز وجل. خامسا نسبته، هو أحد العلوم الشرعية المتعلقة بالقرآن الكريم، حيث أن الشرع الشريف هو الذي جاء بأحكامه. سادسا واضعه من الناحية العملية، الرواية يعني تلقاه رسول الله صلى الله عليه وسلم بلفظ المخصوص من جبريل عليه السلام الذي تلقاه من رب العزة تبارك وتعالى، وهكذا تلقاه الصحابة عن رسول الله صلى الله عليه وسلم والتابعون عن الصحابة حتى وصل إلينا متواترا صحيح الإسناد. ده من الناحية العملية. الناحية العملية أو من ناحية الرواية، هو رسول الله صلى الله عليه وسلم لما أخذوا من جبريل، وجبريل تلقاه من رب العزة، وبعدين بعد كده الرسول عطاه للصحابة، والصحابة للتابعين، والتابعين لتابعين التابعين، إلى أن وصل إلينا بهذه الطريقة.
وأما واضعه من الناحية العلمية، من الناحية النظرية، من ناحية العلم يعني، ففيه خلاف. فقيل واضعه خليل بن أحمد الفراهيدي أو الفراهيدي، توفاه الله سنة 175 هجرية. وقيل أبو الأسود الدؤلي، توفاه الله سنة 69. وقيل إن واضعه حفص بن عمرو الدوري، راوي أبو عمرو البصري. وقيل أئمة القراء. فيها أقوال يعني كثيرة. تابعا مسائله هي قضاياه وقواعد الكلية التي يتعرف بها على جزيئات هذا العلم، والتي وضعها علماء القراءة، مثل أحكام النون الساكنة والتنوين، أحكام الميم الساكنة، وغيرها من الأحكام. يبقى هو بيدرس الأحكام بتاعة القرآن الكريم، تجويد يعني. ثامنا فضله، علم التجويد من أشرف العلوم وأفضلها لتعلقه بأشرف الكتب وأفضلها، ألا وهو القرآن الكريم. ثامنا استمداده من كيفية قراءة رسول الله صلى الله عليه وسلم، وهذه الكيفية وصلت إلينا عن طريق الصحابة ثم التابعين ثم المشايخ والعلماء المتصل سندهم برسول الله صلى الله عليه وسلم إلى يومنا هذا. عاشرا حكم الشارع فيه. عندنا من الناحية العلمية، من ناحية العلم، هو فرض كفاية على المسلمين، إذا قام به البعض سقط عن الآخرين. يعني إيه الكلام ده؟ يعني هو من الناحية العلمية، من ناحية العلم، علم التجويد يعني، لو في عندنا مجموعة في دار، في مسجد، في أي مكان بيدرسوا التجويد، فلو 2 3 من المجموعة دي، يعني نفر قليل من المجموعة دي تعلموا علم التجويد وعرفوا يعني ايه إظهار ويعني ايه إخفاء ويعني ايه الأحكام دي كلها، بيسقط عن الباقيين. فهو فرض كفاية على المسلمين. لو مجموعة عرفت، مش لازم كله يعرف الأحكام، يعرف يقولها يعني. أما حكم العمل به، إن أنا أقرأ بالتجويد، فهو في قراءة القرآن يعني، فالذي نختاره أنه فرض عين على كل من يقرأ القرآن، وله دليل من الكتاب والسنة. يعني إن أنا أقرأ بالقرآن كما أنزل، أقرأ القرآن بالتجويد، ده فرض عين على كل إنسان مسلم، إن هو يقرأ القرآن بالتجويد، يقرأه صح، يقرأه زي كيفما أنزل يعني، زي ما ربنا أنزله في كتابه. لكن هو من الناحية العلمية فرض كفاية، من ناحية العمل به أو قراءته بالتجويد فرض عين على كل مسلم ومسلم. الدليل من الكتاب قوله تعالى: ورتل القرآن ترتيلا، سورة المزمل آية 4. والأمر هنا للوجوب، إذ لم يصرفه الصارف عن الوجوب إلى الندب أو الاستحباب أو الإباحة. يعني هو في معنى الآية دي إذا خدناه إن هو للواجب، يبقى لازم، يبقى هو واجب. ده الدليل من الكتاب، دليل على إن العمل بالقرآن أو قراءة القرآن بالتجويد ده فرض هنا على الوجوب، فرض عين على كل مسلم ومسلمة. الدليل من السنة عن أبي هريرة رضي الله عنه قال: سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول: ما أذن الله لشيء، ما أذن نبي حسن الصوت يتغنى بالقرآن ويجهر به.
يتغنى بالقرآن يجهر به. الإجماع لم يرد عن رسول الله صلى الله عليه وسلم ولا عن أحد من الصحابة أو التابعين أو أئمة القراء أنهم قرأوا بدون مد أو غنة أو أحكام التجويد المتعارف عليها، وقد أجمعت الأمة على عدم جواز القراءة بغير تجويد.